سلام الزينات، ان شاء الله تكونوا بخير ويلقاكم هذا الفيديو بخير. في المقدمة بغيت نوريكم ونبدا معاكم بكاس اتاي حلو كيفكم، malgré راكم عندي 646 ما شاء الله، ولا وحده فيكم راها دير لي j'aime او تعليقات. ما راكمش تدعموا هذه القناة، ما هو السبب؟ مازال ما عرفتش. وانا كاع هاد الفيديوهات اللي راني نحطهم الحمد لله صدقه على ولادي وعلى بويا الله يرحمه. انا مانيش نقول لكم بالسيف باش تعلقوا لي ولا، بصح بغيتكم تعاونوا هذه القناة، parce que كان بعض راهم حاسبيني راني ندخل منها الدراهم، وربي شاهد دور ما رانيش ندخلها. الحمد لله شهاره وكافيني الزوجة تاعي، ونحمد ربي على كل شيء. وهذه الباقة الورد مني إليكم. واليوم الفيديو هذا تاع اليوم هو كما شفتوا في العنوان، هو حفل الزواج تاعنا الى عام الثالث، الحمد لله ربي يدومها. وبغيت نبدا لكم ب la tarte اللي جابها الزوج تاعي. وهنايا بدينا الحفل تاعنا، هو شرا la tarte مور العشاء، تعشينا ولمينا وعاود احتفلنا. هي العيد الزواج تاعنا le 22 اكتوبر، وهنايا احتفلنا في 21، جابها بليلة قبل. ودوك نوريكم الهدية اللي جابها لي، c'est pour ça الغدوه ان شاء الله انا نقولكم دوك تشوفوا واش وجدت. ونتمنى ان شاء الله والله الفيديوهات تاوعي يكونوا بالقمه ويعجبوكم ان شاء الله، parce que دائما راني نقول كيفاش ما كنتش تعلقوا، كيفاش ما كنتش تعاونوني في هذه القناة، ما هو السبب مازال ما عرفتش. وهذه هي la tarte اللي جابها لي الزوج تاعي، احتفلنا وقسمنا وكلينا، ونقول له من هذا الفيديو ربي يخليك ليا ويدوم العشرة تاعنا ان شاء الله. وهنا حبيباتي دوك هنايا في الغد في 22 اكتوبر هو عيد زواجنا. دوك بعد الصباح ما قضيت صوالح، دوك نوريكم واش طيبت واش حضرت العشاء. voilà بسم الله نبدو. اول حاجة باغي نعمر الديول تاعي البوراك. هنايا هذه خلطه تاع المعدنوس والقزبر والثوم، وها هي الكروفيت راني نقيتها، وهذا الفرماج تاع الطاكوس، ونحتاج la crème fraîche والزبده. هنا اول حاجة في مقلة راني حابة ندير الزبدة تاعي تذوب، هنا بعد ما دابت الزبدة تاعي درت هذاك القزبر كاع، باغي نرمي كروفيت. وهنا عندي التوابل هذه تاع السمك، باغي ندير منها شوية. وهنا باغي ندير شوية ملح، هنايا نحي. ما نبغيش انا هذيك القرعة، مانيش عارفه علاش جابها لك، ما نبغيهاش. la crème fraîche مانيش عارفه علاه ما نبغيش تاع القرعة، ما نحبهاش. نبغي هذيك تاع الكرتونه تجي الشابة، ديك تجي شابه. وانا عندي هذا الفرماج تاع الطاكوس ولا اي فرماج عندكم. باغي ندير. شوفوا هي بعد ما طابت راها حامية. دوك كي تبرد نوريكم. وهنايا بعد ما بردت شوفوا كي تتقال وتقدروا تعمروا بها الديول تاعكم. انا هنايا راني باغي نعمره. هنا راني نوجد في الفلفله كما تقولوا نتوما الحميص، راني دايرة هنايا للروز. voilà هنايا هذا الحوت. هنايا شوفوا راني نقيته، قلعت له هذاك الشوك اللي يجي هنايا تاعه، وثاني هنايا، وثاني هذاك كما نقولوا حنايا العدسات نقيتهم، ونقيته هنا حتى كذلك من الداخل. دركا راني باغي ندير له التوابل. voilà راني باغي درتها في ال plat، ما درت فيه والو، درت فيه غير الزيت وهي، ودرت حبات شوية طماطم. باغي نطيبها هاك عادي، ما درت لا بصله لا حتى حاجة، درت فيها التوابل، درت فيها غير هادو تاع خلطه السمك. اللي ما عندهمش خلطه السمك يديروا شوية كمون، شوية راس الحانوت، شوية سكنجبير، شوية خضار، هذا ما كان. ودرت هادي تاع الدرسه تاع المعدنوس والقزبر والثوم وشوية كمون والملح. وانا نروح نوجدو الطاولة. انا حطيت هادو، باغي نحط service noir. voilà هادو تاع اللي يجو فيهم الشمع في ال doré عندي، واختاريت من داك عاد الزواج تاعنا، اختاريت شمع في ال rouge. voilà وانا حطيت هذا ال service noir وفيه ال doré، وردات doré. المهم حبيباتي هنا راني نزين في الطاولة تاعي باش نبدا نحط الحشا، parce que الزوج تاعي من عشاق السمك، قلت نختار له نوع اليوم انواع من السمك، قلت ندير حشا هو الحوت، يحبه بزاف السمك، قلت ندير له حاجة اللي يبغيها اليوم. المهم التفاهم حبيباتي والزواج يليق له الصبر ويليق له القلب الكبير. و jamais نلقوا الراجل كيما نحبوه حنايا وعلى خاطرنا، هذه من المستحيلات. علاه الوحدة يليق شوية تصبر وشوية تقلع كيما نقولوا ولا تزيد من عندها. هنايا كيما لاحظتوا من قبل كنت نقلي في السردين، شريت هنا السردين هو يحبها كفتات، هاي راني نوجد فيها. وهنايا درت العنب والتشينا، هي التشينا ماشي الموسم تاعها parce que لقيناها شوية حامضه. هنا كذلك ال macédoine درتها في الكيسات وزينتهم بالحبه تاع الكروفيت. هنا سلاطه درت حشيش وخيار والطماطيس ورابيت فرماج. هنا الحوت درتها ب la sauce tomate تاع الكوشة، وهذا mélange كومونديته فيه كلشي، كروفيت كراميل كلشي. وهنا السردين درتها ب la sauce tomate، والفنفله درت فيها واحدة جوية. وهذا هو البوراك بالكروفيت. تعرفوا يا الشيرات جاي يهبل، والله لا جاء هبل. voilà وهنا نوريكم طاولة في الأخير. هنايا الشمع اللي وريته لكم راني نشعل فيه، بسم الله. وهنايا خبز عجنت درت تاع الدار. هنايا الحمايس كما نقولوا حنايا، الفنفله في الغرب، البوراك بالكروفيت، الحوت mélange هذا كومونديته تكون فيه كلش، الحوت اللي طيبته في الفرن. وهذه soupe de poisson، واللي حبت الوصفة راها عندي في القناة. وكفته سردين. وهذه هي الطاولة تاعنا تاع العشاء اللي وجدته الزوج تاعي. ان شاء الله تكون واضحة الصورة. والحمد لله عجبه العشاء وتعشى وفرح بهذا العشاء بزاف. Voilà. وهنايا نوريكم الطابلة اللي وجدتها. شوفوا la tarte خدمتها لي الاخت يعطيها الصحة، مع هادو les macarons خدمتهم لي بالقلوبة والاسم تاعي والاسم الزوج تاعي. كذلك جايين خفيف وشابين. ودرت salade fruits وهنايا الشمع، حطيت شوكولا. 3 سنين زواج، ان شاء الله تدوم زواجنا وعشرتنا يا ربي. وهنا حطيت المكسرات. Voilà. وهنايا ديكور تاع simple درت ماشي بزاف. وهنا نوريكم الهدية اللي جابها لي الزوج تاعي يعطيه الصحة. شوفوا هذه الاجندا le 22 اكتوبر زواجنا، وهذا ال nounours جهة يضحك جهة مشنف، ورافاي برتقالي. وهذه روعة روعة شابة تغني وكاع. دوك نسمعكم من بعد كيفاش تغني. وهذه يكتب لي ما راني باغي حتى حاجة. هنايا كتب لي ما راني باغي حتى حاجة منك، راني باغي كل شي معاك، نموت ونعشق فيك. وانا تاني نقول لك ربي يخليك ليا ان شاء الله يا ربي، ويدوم عشرتنا يا رب. هذا هو الهدية، ونقول له ربي يخليك ليا ويدوم عشرتنا يا رب. وان شاء الله كنت معكم خفيفة وظريفة ويعجبكم هذا الفيديو، وما تنسوش الدعم. الى اللقاء.